Ok. Donc l'exercice, correction par exercice. Alors, écrire un algorithme et un programme Python permettant de calculer la combinaison de P éléments parmi N avec P entre 1 et N. هذيك معناتها P entre 1 et N. Donc لازم P تكون ما بين ال N وال 1. خلنا algorithme و programme Python. باش نبداو انت كان تحبوا نبداو بالالغوريثم ولا بروجرام بيتون كما تحبوا. آه انا يظهر لي كان استنسين تبداو بالالغوريثم. خلينا نبداو بالالغوريثم. دونك الالغوريثم هيك هي. آه الالغوريثم نكتب سي ام بي. باهي اللوب باش تبدا début بعديك écrire bon. نحطو écrire declare var n بعديك نقولو lire n. باهي بعد ذيك باش نقولولو على باش نقولولو leave loop باش تقعد نفسها. دونك باش نستعملوها كيما هكا leave loop. بعديك باش نحطولو false. باش نقولو راي false. هذيك leave loop خاطر باش نعملو loop من الاول وباش نحبو نخرجو منها. اللوب هذي بون. دونك قالنا اللي البي نحاول نحل باش تزيدو تفهموني. دونك قالنا البي هذي محصورة ما بين الان والان. دونك اذا كان يعطينا اي عدد ماهوش محصور ما بين الان والان دونك لازم هذيك نحيوه. باش نقولو ريبيتي نهبطو هوني نقولو écrire هذي نقولو declare var p. باش نقولو زيد نقولو راهو p has to be between 1 and n. فوالا هذيك écrire نتاعنا. بعديك باش نقولو lire p. باهي دونك توا باش نشوفو اسكو هي باش نشوفو اسكو البي محصورة بيناتهم. دونك اذا كان سي البي تبدا محصورة ما بينات الان والان الو leave loop هذيك نتاعنا باش تولي اتقال true. sinon donc sinon نقول له بس معناتها باش يتعدى مش يعمل حتى شيء. والا نجم نقولوا له or leave هكا leave loop اتقال false. نفس الحكايه هي اما جست ماذا بيك تحط بس تشوفوها من بعد في البيتون. دونك نقول له jusqu'à bien sûr jusqu'à leave loop equals true. باش يمشي حتى لين leave loop يتقال true. دونك توا باش نبداو بون هذه بارتي توا لازم نخمو ويكون توا باش اسهل. دونك نقول له n اتقال int input declare n. بعديك باش نقول له p plutôt leave loop
اللي هي عملناها قبيلة. دونك leave loop est égal à false while leave loop est égal à false. باش نقولولو p est égal à int input declare var p. Bien sûr, we have to make sure. Okay, donc نقولو p has to be between 1 and n. Okay, if كان مش كيما كيكا باش نقولو if كان جت معناتها محصورة بينات كانها محصورة بيناتهم باش نقولو leave loop equals true. else هوني else باش نقولو pass. هذيك هي تبناها قبيلة اللي هي هذي jusqu'à بارتي. باهي توا البارتي المهمة هذه الكل ميهمنيش برشا. احنا نفسس الان اتيكالا شنيا. الان نقولو اتيكالا 4 نقولو بي اتيكالا 3. لازم نفهمو فاكتوريال الساعة بل هذا الكل لازم نفهمو فاكتوريال. دونك توا باش لازم نفهمو فاكتوريال. فاكتوريال هي شنيا؟ فاكتوريال متاع الان هذه اللي عنا توا هو 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4. فاكتوريال متاع 5 هو نفس الحاجة زيادة فوا 5 يقعد يمشي مكيك. الفاكتوريال متاع البي هو 1 فوا 2 فوا 3. دونك اخر عدد تبدا من واحد حتى يكشي الاخر عدد خذها هو. اذا كان هكا الفاكتوريال عاد تقتل سهلة. شنو باش نعملو احنا؟ باش نقولولو if n est égal à صفر خاطر كان الفاكتوريال نتاع صفر هو ديما واحد. دونك if n est égal à صفر n égal à واحد. else إذا كان ال n ماهيش صفر يقولنا ال n هذه باش نخدم بها أي فاكتوريال. إذا كان باش نقولو الفاكتوريال نتاع ال n est égal à 1 خاطر احنا عملنا نتاع صفر تو باش نعملو نتاع ال 1. دونك إذا كان n est égal à دونك هوني n فاكتوريال بيان سور. نقولو for x in range من وين لوين. بيان سور باش نبدا من الواحد على خاطر الصفر هكا ال n est égal à صفر عملناها تو باش نتعداو لل 1 من الواحد حتى يكشي الانفيني باش نمشيو n بلس 1 خاطر مش نحب من واحد حتى يكشي ال n. اما في الالغوريثم نحطو حتى يكشي ال n هوني n بلس 1 دو بوان بيان سور. بعديك هوني شنو باش نحطو؟ باش نقولو n فاكتوريال هذيك est égal à n فاكتوريال فوا اكس. الاكس تقعد تمشي من واحد حتى تكشي للان اللي هي حتى تكشي للاربعة تقعد تمشي. دونك من الاول باش نعمل هذه الواحد في الواحد اللي هي واحد. بعديك باش نعمل واحد في اثنين خد هذه باش تولي اثنين. بعديك واحد في ثلاثة. بعديك واحد في الاربعة. بعديك واحد في الخمسة. انتي وقداش طول الان تاعك نبدلو ان هوني 45 تجيب برشا تولي برشا. نكون باش نعملو ان اتيغال ان فاكتوريال هي نفسها اللي هي نجمو نقصروها نردوها فوا ايغال نعمل كيما كيك. بعديك هذيك هي الجنب تاعنا نحطو برينت ان فاكتوريال باش نثبتو ان فاكتوريال تاع 5 هي 120 هكا برينت 120. اوكي دونك هذيك هي كيفاش تعملها. باش نقعدو نعاودو هذه للبي وللان بي. ان بي هي ان موان بي خاطر هو قالنا كيما شفت في الواحد هوني قالنا ان موان بي. دونك احنا حاجتنا بهذيك. دونك هاي هذيك هي هذه نحب نطلعو فاكتوريال نتاعها باش نعملو نفس الحاجة. في بود ما نقعدو نعاودو في نفس الحاجة ثم حاجة تجي نقصنا هذا الكل هي ديفينيسيون. نعملو ديف فاكتوريال باش نشوفها. ديف فاكتوريال هي هذه تقعد ديما تتعاود نفسها. باش نحطها نفسها. باش نحط هوني السباس نتاعي. دونك هوني if n est égal à 0 تجي تبدل هوني ال n وهوني بيان سور باش تبدل ال n خاطر ال n هي اللي باش تقعد تتبدل ديما. باش نفهمو شويه الديفينيسيون هي شنو يعمل. الديفينيسيون كي تقولو ديفينيسيون كي نقولو هوني مثلا بعديك فاكتوريال والناحيه هذه شنو باش يعمل؟ باش يعمل هذا الكل مش باش برينتي. نجم نزيد برينت هوني نجم نقولو برينت n.
نقول له هوني برينت بلوتو ان فاكتوريال، نحط له هوني برينت ان فاكتوريال، باش يجي هوني يشوف يلقى فاكتوريال. بعديك باش يلقى برينت ان فاكتوريال. دونك هو باش كي تقول له على الديفينيسيون باش يعمل هذا الكل. بيان باش يعملها مرتين خاطر عملنا هذه مرتين. دونك باش نلقاو 120 تحت 120 تو باش نلقاو 120 وحده على خاطر وين نحن البرينت. اذا كان نرجعوا البرينت وين برينت ان فاكتوريال باش يعمل 120 تحت 120 دونك مرتين. دونك هذه هي الديفينيسيون تاعنا. ناقص حاجه بركه اللي احنا لازم باش نقعدوا كل مره نبدلوا. دونك احنا شنو احنا باش نقولوا اذا كان النمر باش تعطيه يتقال صفر معناتها الريزولتا يتقال واحد. اذا كان موش صفر معناتها النمر نتاعك حط for x in range، نحط النمر نتاعك وهوني نعمل ريزولتا. هوني سامحوني هوني ريزولتا. دونك ريزولتا كذا. بعديك ثم حاجه لازم تعرفها، تحط return result. كي تعمل return result شنو باش يعمل هو؟ باش تولي كي تحط له انت هوني اتيغال هذه، بعديك تقول له print باش يبرين باش بليتو هوني نعمل not defined. نجم نبدلو هذه نسميها نيميرو. دونك يولي يقول لك او انزا نحالي باهي باش يقول لك وات نحالي اوكي سو باش يحط لك 120 خاطر ما برينت دونك ولا اتيغال فاكتوريال وبرينت ديك هي. دونك تولي تنجم تخرجها. اذا كان نحيو ريتيرن شنو باش يصير؟ باش يقول لي يبرينتي نون على خاطر مثلا ما خرجت له حتى شيء. دونك لازم ديما تحط ريتيرن اللي تحب تخرجه ونحب نخرجوا ريزلت. دونك هذيك هي باهي. توا نرجعوا هذا باهي نحيو. دونك توا شنو نحبوا نعملوا احنا؟ نحبوا نقولوا للبروجرام بلوتو هذا باش نحيوه. نحبوا نقول البروجرام شنو باش نعطيوه احنا كل مره باش نعطيوه احنا النومرو. كل مره باش نقدروا نبدلوا النومرو هذيك هي. وتوا نستعمل الديفينيسيون تاعنا. كملنا الديفينيسيون توا باش نبداو نستعملوا فيها. دونك باش نستعمل الديفينيسيون نقول نعطيوه احنا. عندنا الان قداش وعندنا هذا من كل قداش من 3 ني. دونك باش نجيو نقول له باهي نحب الان فاكتوريال هي ايتيغال فاكتوريال نتاع الان. باش نقول له بي فاكتوريال نحب ايتيغال فاكتوريال نتاع البي. وهذيك باش نقول له ان بي فاكتوريال نحب ايتيغال فاكتوريال نتاع الان بي. اوكي سي بون خرجنا الفاكتوريال الكل. مادام خرجنا الفاكتوريال الكل تقعد حاجه برك اللي احنا باش نكتبوا هذه اللي هي هذه هي النتيجه. هذه السي تاعنا باش نكتبوها باش نحطوا الان فاكتوريال اللي طلعناها باش نقسموها على البي فاكتوريال فوا الان بي فاكتوريال احنا حسبناه. وهذاك هو البروجرام. هكا هذيك هي سهل على الاخر. جوست باش نسيت البرينت انا هوني هذه جوست نعمل برينت باش هذه تنظموا وحدكم تحط برينت كذا باش تظهر. جوست تما حاجه برك هوني باش نزيدها باش نعمل باكورد. باش نعمل باكورد سلاش. الباكورد سلاش هذه باش تخليني نعمل اسباس ما بيناتهم. جوست نحط هوني نزيد سلاش ان باش نعمل اسباس ما بيناتهم. باش نحطها غادي وباش نعاود نحطها هوني. جوست لازم تحط ان دونك وقتها يولي يخرج لك تحتهم بعضهم. خاطر عملت الان هذه كيما نقولوها ترجع للستر كيما تقولوا ارجع للستر. جوست باكورد سلاش مش سلاش عاديه وتحط بعدك ان تي باش ترجع لك ستر. وهذاك هو البروجرام. جوست نحيو هذا ويولي بروجرام نقولوا له دي ديفينيسيون صح. هذه البرينت لازم نسكرها دي نسكرها. هذه القاعدة. هذا لا 29 هوني نسيت حد شيء. حاسس كيف نسيت حاجة. لا هذيك هو البروجرام. باش نحلو بروجرام باش يقول لي declare n باش نقول له الان نحبها 5 باش نقول له البي نحبها 6 باش يعاود يسألني
7 8 9 ما نجمش، نقولو 0 ما نجمش، إلا 1 إلا 0 ما نجمش بيان سور، إلا 1 إلا 5 إلا 6 إلا 5. كي نحطلو ما بينات البي هاي سامحوني. دونك هوني جست نحيو هاد من زوز زايدين، محاجتش باش تحطهم هادوك النصوص. دونك اي جوست توا باش يسألك دي غلطة من البروغرام. دونك يسألك كي يقولك حطلو 5 نحطلو هوني 6 متجيش، نقولو 4 تجي، وبعديك يحسب ويعمل لي هو العملية وحده. هذاك هو البروغرام جوست توا باش نكملو البيتون. دونك باش نكملو البيتون الالغوريتم. الالغوريتم سهل برشا، بعد الريبيتي احنا شنو عملنا باش نرجعو هوني نشوفو شنو عملنا بالضبط. حاجة تنجم تعملوها، تنجم تهز هذايا الكل ونقعدو نبدلو، ماذا بيا منعملوش هذيكا، جوست تقريبا باش نعملو نفس حاجة. باهي لازمنا نقولولو على ال n p توا. دونك باش نقولولو n p هوني n p هي باش تجينا n moins p est égal à n moins p. هذيك ال n p نتاعنا، او ماذا بيا كان نعملوها كيما عملنا في البيتون. دونك هذيك ال n p نتاعنا. بعديك باش نقولولو باش نعملو ديفينيسيون. دونك ديف هذا بيك نعمل ستار هوني، نقولو راهي ديفينيسيون تاع الفاكتوريال، وهوني نومرو بيان سور. نرجع بعد السر. دونك الديفينيسيون هي شنو عملنا فيها؟ قلنا سي numéro est égal à 0, alors numéro est égal à 1. Sinon résultat result equals 1. bon هذه تردها هكا باش نقولو pour x2 a les deux 1 a numéro faire. دونك باش نقول شنو تعمل، باش نقولو حط résultat fois égal ال résultat fois égal x. بعديك نخرجو من هذيك هي الديفينيسيون باش نقدرو نعاودو فيها. تو باش نقدرو نعملو بالايغال ايغال كل مرة ايغال. بون انا واش باش نقدر نعمل فيها، سيبي نقدر عملتها برشا مرات. دونك جست انا باش نخرج هوني ونحطها هاي دونك هذه هي. بعديك باش نقولوا له راهو بون هذه نفسها باش تقعد نفسها سي تيجال باش تعاود تكتب نفس الحاجه، جست الايجال تردها بفلاش. بعديك باش تقولوا اكرير اللي هي اخر وحده، اللي اخر اكرير، تقولوا اكرير نفس الحكايه. دونك كاين جو سكر بيان سور هذيك هي هاك الاكرير. وهذيك هو بروغرام، هذاك البيتون تاعو. جست تقعد حاجه بركه نخرجوا هوني نعملوا فان خاطر يوفا هوني بروغرام، نحطوا الفان، نسكروا هذا، نسكروا الريبيتي، نحيو لي زيسباس الزايدين، وجست تقعد التابلو هكا بالانجلي اسمه بون.
فوالا هذاك هو. دونك هذاك هو، هذا هو الالغوريثم. هذا الالغوريثم بي فان، ذاك الالغوريثم.